السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا. اليوم جينا لكم بوصفة للسعال الديكي والسعال العادي أو أي سعال، وتتكون هذه الوصفة من شيئين، وهما البصل والعسل البلدي نحل أو أي عسل. طريقة التحضير: يؤخذ أولا البصل ويعصر بخلاط كهربائي، ثم يضع فيه العسل ويخلط جيدا فوق نار، على النار تكون نار هادئة لمدة 10 دقائق حتى ينتزع من الرغوة شوي، ويؤخذ بعلبة نظيفة ويحفظ بمكان بارد أو بثلاجة. وطريقة الاستخدام: نصف ملعقة بعد كل وجبة 3 مرات باليوم، بعد الفطور وبعد الغداء وبعد العشاء. وخاصة هذه الخلطة للأطفال جيدا، وإن شاء الله سوف ترون النتيجة إيجابية إن شاء الله. ولا تنسوا لنا الدعم بالقناة والاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وسوف ندعمكم بفيديوهات أخرى إن شاء الله لبعض الأمراض. شفانا الله وإياكم من كل أمراض ومن كل بلاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.